حركه الدبل اكتنج سلندر عندنا وعلاقتها مع الضغط هي كالتالي. نحط المسافه مع الضغط. ولذلك انت لما تيجي تكسر اوراق شوكيه تيجي ترفع او الطن، شنو الطن؟ الطن اللي هو تضربه بالتعديل يصير نيوتن. الضغط في الاريا يعطي قوه، هاي القوه اللي هي اياها بس الضغط هو اللي يضغط على شكل الاختراع. فانت هنا هذا السبرنج هو الحمل. فنشوف تاثير الرفع وحمل معاكس اللي هو هذا. ايش قد الضغط وايش قد الحمل، هذا محسوب من الكومبريشن يعني هسه نقدر نشغل ونشوف صح. هاي زادت عندك المسافة صارت 16 مليون. مسدود هذا دكتور، مسدود هذا. ايه هسه ينفتح. ايه صار 134 ملم. قد الضغط عندي ده يقرا؟ الضغط هسه تشيكه حاليا. وضبط. السلام عليكم. بعد ما شفنا الفيديو الخاص بماكينة الموجودة في مختبر الجامعة التكنولوجية، مختبر الهيدروليك اللي حكى فيها الدكتور جعفر عن عمل هاي الماكينة. هاي الماكينة قمت ببناء البرنامج مالها باستخدام الاردوينو والستيت ماشين. نبي ناخذ فكرة أول مرة عن الستيت ماشين. الستيت ماشين لو تلاحظون هي واحدة من طرق البرمجة لبرمجة أي مشروع بطريقة تسلسلية حسب شروط احنا نخليها بالبرنامج. وهذا المخطط الصغير عن فكرة مبسطة عن الستيت ماشين انشالايز، بعدين يروح إلى مرحلة الويت اوف ايفنت اللي هو ينتظر من عندنا الإيعاز، وين نروح ننفذ بالستيت 1 أو الستيت 2 أو نروح نسوي ستوب. وممكن نسوي مالتي من الستيت ومالتي من الان والاوت لتنفيذ الايفنت ستراكشر الستيت ماشين باستخدام واحدة من مراحل الايفنت ستراكشر. فاكو في اللاب فيو او اللاب فيو 2015 موجود عندي اكزامبل. اول ما تفتح الواجهه للبرنامج مالتنا فعندنا سامبل ستيت ماشين. هذا هو سامبل ستيت ماشين. فهذا البروجكت راح نفتح البرنامج الرئيسي، راح نشوف انه اني راح انفذ something else اللي هو يعتبرها state 1 state 2. فنفتح البرنامج راح نشوف انه الانيشالايز هاي اول مرحله، بعدين الويت اوف ايفنت وستيت 1 ستيت 2 والاكزيكت. فمن ادخل اني على الانيشالايز راح يروح هو، وبعد ما ينتهي موضوع الانيشالايز يروح الى الويت اوف ايفنت. نروح هنا على الويت اوف ايفنت فنشوف ويت اوف ايفنت هو واحده من تولز الخاصه بالايفنت ستراكشر. وبعدين هاي راح نحكي فيها بالمستقبل الايام الجايه. الايفنت ستراكشر هي عمليه شرطيه. ف يقول لي عندما تتغير قيمه البوش هذا عندما تتغير من 0 الى 1 او من 1 الى 0 فنفذ العمليه اللي اريدها بهذا اللوب نفسه. وبعدين اجي على do something with something فاشوف انه من اكمل ستيت 1 او ستيت 2 اروح الى المرحله اللي بعدها اللي هو خاله هنا بالنكست ستيت مالتها. وبعد ما اروح الى ستيت 2
بعدين اروح ويت اوف ايفنت، ارجع الى الويت اوف ايفنت هذا، ومن الويت اوف ايفنت راح انتظر شنو الايعاز اللي اريده اني وراها. اذا اريد اسوي ستوب، اوكي بالايفنت ستراكشر موجود اكو اللي عندي الاكزيك بال الويت اوف ايفنت. سوري اجي هنا، فاجي على الاكزيكت فاليوم، فمن اضغط البوش مال اكزيكت الخروج راح هو اوتوماتيكيا يخرجني، ينفذ لي هاي الحلقه ويطلعني على الاكزيكت. ومن الاكزيكت ارجع، من ارجع على الاكزيكت راح اشوف الاكزيكت هي مرحله الاطفاء اللي هي ستوب. هذه الطرق بالبرمجه راح تعطيني انه البرنامج ما راح ياخذ حيز كبير من البروسيس مال الحاسبه، وهذا المهم. لو نباوع هنا ونخلي هنا انديكيتر، خلينا هنا انديكيتر، وراح نشغل البرنامج، راح نشوفه افتر مره واحده، ادوس الدقمه البوش راح يسوي راننج، اروح للستيت 1 راح اشوف افتر مره ثانيه وخمسه، واشوف انه اني هاي العمليه كلها انجزت بست مرات دوران باللوب، فيكون الحمل على البروسيس كلش قليل. فانتهينا عن الفكرة الأساسية. نبني هسه شلون نبني برنامج اللي شفناه بالفيديو عن الستيت ماشين. فأول شيء قبل أي شيء أسويه يجب أن أنا محضر فولدر هذا بي دائما استخدمه هذا الفولدر بالعمل، هو بي كنترول، فولدر كنترول، اكسكيوتبل فايل، فانكشن جلوبال اند سب في اي، بحيث اي موضوع انا راح ادخله راح انزله بهاي الملفات من ضمن البروجكت. فشوف هنا الفانكشن جلوبال فيربل اني محضره برنامج عام ممكن استخدمه في اي مكان في اي مشروع انا راح اشتغل عليه. فهسه اجي اسوي عمليه نيو بروجكت، انفذ بروجكت جديد. فافتح بروجكت، كرييت بروجكت، وهذا عندي بلانك بروجكت، اسوي فينيش. فانزل هسه عندي صار بروجكت جديد، اسمي هذا البروجكت وانزله بالاي اي اللي يعني عليها حكينا عليها بالبدايه. فاهم اسميه الدكتور جعفر، دكتور جعفر، واعطيه اوكي، واطلع من عنده وارجع الى الاي اي هم اقدر اغيرها اسويها بغيرها، هم اسميه دكتور جعفر، دكتور دوت جعفر 1. فافتح الملف واشوف انه البروجكت نزل هنا بهذا. افتح البروجكت على مود اسوي الخطوات كلها، وهروح على الاديت واسوي اوتو بوبلينج اديت، وانزل كل الفولدرات. الاوتو بوبلينج اديت تعطيني مرونه انه اني اي تغير يصير عندي بالملفات او بالبرامج راح هي تنزل اوتوماتيكيا بهذا المكان. فاجي عاد اخذ النيو في اي، هاي اخذت فتحت النيو في اي ملف للمشروع مالتي هذا، وهم اقدر اسوي سيف اليه واسميه برنامج دكتور جعفر 2. واقدر اطلع من عنده بحيث بلانك في اي، فنزل عندي هنا دكتور جعفر 2. وممكن انه هسه اني ابدي افتح البرنامج وابدي اشتغل. فهسه اجي الى البرنامج البلوك دايجرام اكبره، واجي افتح اول خطوه اسويها افتح وايل لوب. هاي فتحت وايل لوب، وبعدين اجي انزل كيس ستراكشر، هذا كيس ستراكشر. ابدي هنا اول خطوه اسويها في بناء الستيت ماشين هو انزل الانم. فاجي على الانم، هذا الانم، واسوي له اديت، انزل به شنو الخطوات اللي اني اريد انفذها بهذا مشروعي. فاجي هسه اول شيء ادخل
الاكوزيشن. هذا الاكوزيشن راح انزل الاكوزيشن، وبعد الاكوزيشن انزل عندي الاناليسيس. يعني اني بالمرحله الثانيه بعد ما اخذ القراءه من السنسر انزل الاناليسيس، وبعد الاناليسيس اسوي خزن للداتا، فاسوي داتا لوج، وبعد الداتا لوج اسوي تايم تشيك. التايم تشيك هنا انه اريد اشيك بحيث اخلي دائما القراءة تصير عندي 0.2 سكند على سبيل المثال. كل 0.2 سكند هو يسوي عملية قراءة للداتا ويعالجها ويخزنها، وتستمر هاي العملية ويخزن بالملف. فإذا هسه أول شيء سويت الإنم، بعدين أبدي أحضر الكلستر. الكلستر اللي هي شنو هي الداتا اللي أنا أريد أتعامل وياها أثناء العملية مالتي كلها ما بيها. فاللي أريد أسويه هنا بالكلستر لحجي على الفرونت بانل، واجي على الكلستر. هاي الكلستر هاي كلستر. اخذ كلستر، هذا كلستر ماشي. واني عندي 4 متغيرات: متغير الضغط، متغير المسافة، والمتغيرات الباقية اللي هي اب داون. انا اريد احدد اعلى قيمة واقل قيمة، غيرهن ما يسجلها بالملف، يهملهن ويعطيني انذار يقول لي انت خرجت عن الضغط المطلوب او اقل او اعلى. فاذا لازم اجي انزل هنا، انزل 4. هذا 1 وهذا 2 3 و4. وبعد عندي سترينج اللي يطلع لي الايرور اللي حيصير. فاجي اخلي والبوش. عندي بوش 1 او مو بوش، يعني راح استخدم بوليان. خلي هو بوليان ماكو مشكلة. وراح استخدم السترينج. هذا سترينج. فاجي اكبر على مود اشوفهن. هذا السترينج وهذا البوليان وهذا سلايد 3. هذا 4 وهذا 1 وهذا 1. هذا ارتبهن لحد عندي، اسويهن اوتو شايزنج، اسويهن vertically. لا اسويهن horizontal افضل عندي. خلي اشتغلهن horizontal ماشي. هسه احنا عندي كمل عندي موضوع الكلستر وموضوع الانم في شغلي. فالمرحلة اللي بعدها انه اني احول الكلستر والانم الى فشي اسمه تايب ديفينيشن. التايب ديفينيشن اللي هو يعطيني الحالة
اللي هي كنترول، هي نوع من انواع الكنترول، لكن اريد انه الحالة من اريد اغير داخل البرنامج اي من بني المتغيرات اللي هي خاصة بالكلستر وبالانام، اوتوماتيكيا راح تتغير داخل البرنامج. انا ما اروح كل حالة من الحالات ابدي اغيرها، فارجي الى الكلستر واروح على الميك تايب ديفينيشن، واسوي له اوبن تايب ديفينيشن، واسوي له سيف، وارجع انزله وين عندي اني كنترول 1. هذا انا مسوي ملف خاص بالكنترول، فانزله بالكنترول واقدر اطلع من عنده. هذا هسه انتهى. اجي على الانم نفس العملية هذا، واسوي له ميك تايب ديفينيشن، واسوي اوبن تايب ديفينيشن، واسوي له سيف، ونفس الحالة انزل بالكنترول ويا صاحبه الاولاني، وهذا اطلع من عنده. هسه ابدي اربط الانم، ادخل الانم واربطه بالكيس ستراكشر اللي هي الحالات اللي انا راح اشتغل عليها مالتي. ف وبعدين ابدي ادخل كل العمليات اللي راح تدخل بالعمل، اللي هي الداتا اكوزيشن والداتا لوجينج، وعندي والتايم تشيك. بس خلينا نتأكد من شغلنا، ونضيف عندنا هسه هنا الاكوزيشن اناليسيس داتا لوجينج والتايم تشيك، وهنا عندنا 4: الاكوزيشن والاناليسيس والداتا لوجينج والتايم تشيك. فالمرحلة اللي بعدها انه اول شغل اني راح اشتغل به هو الاكوزيشن، اول ما شغل الداتا. فالاكوزيشن طبعا هنا راح نربط الكلستر شيفت ريجستر، راح نربط الكلستر هنا ونطلع الى نهاية اللوب. وخلنا نربطها منا داخل الكلستر، ونمسح اللوب القديم على ما يجي يدخل عندنا بالعمل مالتنا. هنا الكلستر انه اني سويته مثل العربة، بحيث كل ما اوصل الى لوب ابدي اغير اللي اني اريده باستخدام الكلستر بندل باي نيم او كلستر بندل النيم. بس راح نستخدم كلستر بندل باي نيم ونبدي شغلنا. وراها راح نبدي هسه بالداتا اكوزيشن، نتعامل مع التولز الخاصة بالاكوزيشن اللي هي خاصة بالاردوينو. بداية الاردوينو، وناخذ قراءة الانالوج 1. عندي 2 انالوج اني راح اقراهن، وعندي ارجع الى اردوينو واسوي الكلوز. عندي بعد هذا عندي الكلوز، وابدي اربط خلينا شفت ريجستر اول وشفت ريجستر ثاني.
أربط الأول وأربط الثاني وأطلع خارج اللوب وأربط الإيرور وأنهي العملية. هنا بالنسبة الأردوينو هو أصلا الديفولت مالته على اليونو، وأنا راح أخلي بس لتحديد الفيزا صار فيزا إديتور كنترول اللي يحدد لي إياكم راح نتعامل وياه الشغلة هاي. نرجع على الإينوم هنا، خل أسوي له شيفت ريجستر لأن هو راح يفتر من أنت تحدد للحالة اللي تريدها، راح يفتر باللوب الأولاني. ويبقى هذا الأخير اللي هو راح يحدد المرحلة اللي وراها. يعني هسه أنا حاليا في مرحلة الأكوزيشن، من بعد مرحلة الأكوزيشن عندي مرحلة الأناليسيس، فأني أجي أسوي كوبي لهذا سويته التايب ديفينيشن هذا، وأبدي أربطه إلى بحيث من يكمل مرحلة قراءة الفولتية مع سنسرات هو راح يتحول أوتوماتيكيا إلى المرحلة الثانية، مرحلة التحليل، تحليل الإشارة. بعد أحتاج أن أرسم السيجنال، وأحتاج أقيس الزمن لللوب، الزمن المستمر اللي راح أخذنا. فالزمن راح أروح على مجموعة التايم وآخذ الهاي ريزوليوشن هذا واحد، وآخذ ثاني وياه هذا أسوي له كوبي هنا، وأطرح الزمن الأول من الزمن الثاني، فأجي هنا أسوي عملية طرح، هنا أجي أسوي عملية طرح الزمن اللي داخل عندي من الزمن اللي موجود. يعني الزمن اللي برا هو من راح يدخل اللوب راح ياخذ بداية أول زمن هو اشتغل عليه، وبعدين يبدي يطرحه من الزمن، كل ما يزداد اللوب يبدي يطرح فيعطيني ايش قد بيا وقت اني دا اشتغل من بداية اول وقت صفر الى وين اوصل، واحضره بهالمنطقة هاي الى ان بعدين ابدي اسوي رسم. هسه احنا عندنا موضوع الزمن انتهى، وهنا اخلي انديكيتر، والانديكيتر اكتب عليه تايم. هذا انتهينا من موضوع التايم، وابدي هنا ارجع الى الفرونت بانل واروح اجيب جرافيك اكس واي جرافيك، هذا اكس واي جرافيك، حضرت الاكس واي جرافيك. هذا الاكس واي جرافيك بالنسبة للضغط حاليا بدنا نشتغل كمثال، فاجي اخذ الزمن، فالزمن راح يكون عند قيمة اكس، والواي هي قيمة وحدة الضغط. طبعا انا راح اخليه عند الانالوج انبوت 0 وهذا انالوج انبوت 1 بالنسبة للاردوينو، هذا 1. وممكن ان اضيف الريسيت اذا اريد اسوي ريسيت للرسم،
أثناء العمل، فأسوي له كنترول، وهذا انتهينا من عنده. نبي يجي على الكالبريشن اللي يخص الضغط. طبعا متحسس الضغط هو 4 إلى 20 ملي، أنا ضفت مقاومة 250 أوم، فصار من 1 فولت إلى 5 فولت. فهنا أجي أضيف ناقص، وأبدي وراها أخلي ضرب. ليش؟ هنا لأن أنا عندي الفولتية اللي جايتني من الأردوينو أطرح من عندها 1 فولت اللي هي 4 إلى ملي، لأن 4 ملي في 250 أوم 1 فولت، فهنا راح يصير 1. وهنا متحسس الضغط هو أصلا أبو 100 بار، فعندي 4 فولت، 100 تقسيم 4 إذا لازم أضرب في 25 هنا، فهنا في 25، وأبدي أدخل وأرجع أدخلها إلى اللي موجود هنا، اللي قيمة الضغط راح تكون بالبار هنا، يعني قيمة الضغط اللي راح تنعرض هي تعرض بالبار، والزمن راح يعرض بالملي سكند عندنا. فنحدد، ممكن نحدد احنا قد الزمن نحتاجه. انتهينا هسه من موضوع الاكوزيشن. يبقى عندنا موضوع الاكوزيشن اللي راح يتغير اثناء هاي العملية. في فترة الاكوزيشن هو نفترض السلايت 1 والسلايت 4. فإذا عندنا هسه موضوع شلون ندخل الداتا اللي حصلناها من الاكوزيشن الى الكلستر، يعني على مود يحضر المرحلة الثانية. فإذا نجيب كلستر بندل باي نيم، هذا كلستر بندل باي نيم، ونربطه في طريق الكلستر. هذا احنا نربطه في طريق الكلستر، ونمسح هاي منها ونسحبه ونحدد بالضبط احنا اللي نريده. فإذا سلايت 1 2 3 4، أنا أحتاج ال1 وال4. ال1 هو الضغط عندي اللي احنا سوينا له كالبريشن، نسحبه وندخله إلى الجسم. وبعدين عندنا الزمن اللي هو راح يكون سلايد 4. زين، وراها امسح ذني اللي ما احتاجين، ريموف اليمنت وريموف اليمنت. زين، انت هسه بعد عندنا اثناء الداتا اكوزيشن راح اختار ايش قد السكيلينج الماكسيموم للجرافيك. فممكن ان اروح واخذ على جرافيك كرييت بروبرتيز نود، واروح على الاكس سكيل، واروح على القيمته الاكس سكيل الرينج، اخذ الرينج واخذ للاكس سكيل الماكسيموم، حضرت للاكس سكيل. وبعدين اروح اخذ مره ثانيه بروبرتيز نود واروح للواي سكيل، ونفس الحاله اختار الرينج الماكسيموم. فاذا هنا راح احولهن الى رايت وهذا الى رايت. البروبرتيز نود هنا انه انا بدي اغير التفاصيل الرسم اثناء العمل، ممكن اثناء ما اللوب يشتغل او اثناء ما يوصل الى مرحله الاكوزيشن اني اريد اغير السكيلنج مال الرسم مالتي. فهنا نفس العمليه راح نربط، هسه نربط الايرور بيهن، وبعدين نربط بعدين نجي نربط
نسوي له كرييت كنترول، وهنا نسوي كرييت كنترول. اعتقد احنا هسه انتهينا من مرحلة الاكوزيشن. اللوب الرئيسي خلينا نخلي له تايمر هنا. خمسة ملي سكند. انتهينا من مرحلة الاكوزيشن، ورح ننتقل بعدها الى المرحلة الثانية اللي هي مرحلة التحليل. تحليل الداتا بعد ما طلعت من الاكوزيشن. يعني هسه المرحلة الاولى من الستيت ماشين اني دا اشتغل على الاكوزيشن. اخذت الداتا اللي جاية من الضغط والمسافة، وبعدين اروح احللها، ياهو الاعلى ياهو الاكثر، ياهو الاقبلها ياهو ما اقبلها، وبعدين ابدي اتحول للمرحلة الداتا لوجينج، ووراها التايم ستوب التايم تشيك، واطلع من الموضوع. هنا بس خلي نغير، هنا صار عندنا خطأ، خلينا ندخله على الشيفت ريجستر. بعدين خلي بالاخير نضيف موضوع الايرور. اتحول وراها على اتحول الى الاناليسيس، وابدي اسوي عملية تحليل الاشارة. وانسى عندي لازم اخلي عملية الاب والداون، احدد قيمة الضغط الاب والداون. واني عندي اصلا الاشارة او الخط الواصل بين الكليستر لازم اربطه على مود بالطريقة، اخذ من عنده وابدي اشتغل عليه. زين، هسه اجي اول ما اخذ كليستر، هذا كليستر واربطه. هسه عندي اني ما دخلت بعد السلايد 2 والسلايد 4. سلايد 2 سلايد 4 اللي هي الاب والداون. سلايد 2 اعتبرها اب كرييت كنترول، وسلايد 3 اعتبرها داون. هنا اسميها اب، وهنا اسميها داون. انتهينا من الاب والداون، وامسح اللي ما احتاجين. سلايد 1 وسلايد 4 اللي هو الزمن والضغط مثل ما ذكرنا قبل شوية. بعدين هسه اريد اعرف اريد اطلع قيمة الضغط اللي طلعت عندي باللوب الاول. فهم اروح على الكليستر، اروح انبندل باي نيم، اخليها اربطها هنا على مود اطلع قيمة الضغط بالبار اللي هو سلايد 1. وبعدين اريد اعرف حاليا ياهو الاعلى هل هو ضمن الرينج او لا. فممكن ان استخدم ان رينج، هل هو ضمن الرينج المطلوب. فاخذ سلايد 1 واربطه على الاول، واخذ الاب
واربطه هنا، اخذ الداون واربطه هنا، وهنا أنا راح اعرض القيمة اللي هي ضمن الرينج اللي انا اريدها. indicator اللي هو current. طبعا هنا القيمة اللي راح تطلع هي ضمن الرينج اللي انا اريدها، الاب والداون اللي حددتها بالانبوت اب وداون. وبعدين عندي راح يطلع هنا منا بوليان، هل اني ضمن الرينج او مو ضمن الرينج. اذا ضمن الرينج اريد يروح بالسترنج يكتب لي يس ضمن الرينج، واذا مو ضمن الرينج يكتب لي نو. اذا اروح على سويتشنج، اخذ هذا السويتشنج واجي اربطه بالنص، واروح على السترنج، هذا السترنج الاول اكتب يس واسوي له كوبي واكتب هنا نو، هنا اكتب نو وابدي اربطهن. اذا راح يطلع عندي ناتج اما يس او نو. لازم ارجع اني ادخله الى خط الكليستر، فارجع مرة ثانية اجيب من الكليستر بندل هنا، وافتح البندل كله، خل اربطه اولا وبعدين افتح، فاجي ادخل هنا البندل وهنا وابدي اربطه. هنا عندي راح يطلع عندي البوليان والسترنج اللي انا احتاجهن. البوليان اللي هو جاي من الاون والاوف، هل الحالة عندي صحيحة ضمن الرينج لو مو ضمن الرينج، ابدي ادخلها على الناتج اللي اريده. ف ابدي هسه ادخل هذا البوليان من هنا، وهاي الناتج الجديد مال سترنج، والغي ذني اللي انا ما احتاجه. remove element وهذا remove element. هسه دخلت المعلومة الجديدة الى خط الكليستر. ابدي ارجع اعرضها، من اعرضها احدد اني وين راح اروح. ارجع مرة ثانية واجيب من الكليستر، اجيب انبندل واربطها الانبندل هنا، واني راح اشتغل على البوليان، واجي احضر السويتش هنا، حضرت السويتش. تبدي اجيب حالتين من الانام، هاي الحالة الاولى وهاي الحالة الثانية، واربطها على مود احدد اني بالمرحلة اللي وراها وين راح اروح، واخذ من البوليان من الانبوت. هنا طبعا راح اسوي له انديكيتر، انا مجيبين عندي في الواجهة مال البرنامج، وهنا هم راح اسوي انديكيتر. وهذا اطلعه واربطه الى الانام، نهاية الانام وين راح تبقى. هنا عندي من الجلوب او من المصباح هو مشتعل، هذا اني لازم اروح الى الداتا لوجينج. اذا هنا لازم اخلي داتا لوجينج. من المصباح ما مشتعل، يعني اني مو ضمن الرينج، الا لازم اروح اقول له روح الى تايم تشيك التايم
وبعدين شو اسمه وراها نربط الخطوط الخاصة بأردوينو. تحول وراها المرحلة اللي وراها اللي هي مرحلة الداتا لوجينج. بعد ما قرأنا النتائج وعالجناها نبدي نخزنها، فنربط خطوط خاصة بالأردوينو، هاي ما لنا علاقة بيها، ونبدي وراها نجيب السويتشنج اللي مثل ما سوينا بالمرحلة اللي قبلها. هذا نجيب السويتشنج نخليه هنا، ونسوي كوبي إلى 2 enum. هذا واحد هنا واحد هنا، ونربطه، والأوتبوت مالي نربطه إلى الستيت ماشين. نبدي نجي نشتغل على موضوع خزن الداتا. نروح على الفايل input output open and create، ونروح على الملف write text خليه، وعندنا الكلوز. نروح على الكلوز خليه هنا، ونخلي 2 shift register. طبعا نحدد replace or create، ونربطهم وبعدين نربط بالكلوز. هنا بالاوتبوت هاي ما نحتاجها، ممكن انه هاي نلغيه، وبعد التايم لوجينج هو راح يروح الى التايم تشيك، وهذا نربطه مع التايم تشيك. فنيجي هنا نغيره نخليه تايم تشيك، يعني بعد مرحلة خزن النتائج يروح الى التايم تشيك. وراها رح نيجي ناخذ الداتا اللي هي كلها جت من السترينج من الكليستر. هذا الكليستر اللي هو الخط الواصل بكل الحلقات، ونجي ناخذ unbundle by name ونربطهن هنا ونفتحها كلهن من السايت 1 إلى البوليان، يعني 4 6. عندنا الرايت بالملف هو يحتاج سترينج، إذن نروح إلى السترينج ونروح إلى الفورمات into the string.
نخلي هنا ونفتح عندنا 6 عمليات، ونبدي نربط هذا، نربطه بثاني واحد، ثالث واحد، رابع واحد، والخامس، ونحتاج واحد بالأخير اللي راح يحدد لنا ورا ما يقرأ أول 6 نتائج اللي هي 4 ضغط ومسافة وأب وداون وبوليان وسترينج، يحتاج نحوله للسطر الثاني بالعملية هاي. نروح نحدد السطر الثاني، نختار تاب كونستانت، وبعدين من يتحول إلى السطر الثاني بالنزول نحتاج إلى end line، نهاية الصفحة، نهاية الخط. الفورمات ترتيبها روح على edit format string، والاوتبوت مالهن بعد يدخل الى ملف الخزن. انتهينا من مرحلة الداتا لوجينج، نتحول الى التايم تشيك ونربط السترينج، نربط يخص الداتا لوج، نربط يخص الايرور، ونربط اللي يخص الاردوينو، و الايرور. يبقى عندنا موضوع الانوم او وين راح يروح بالمرحلة اللي وراها. ناخذ السويتش، والسويتش نربطه هنا، ونسوي كوبي للانوم 2، هذا 1 هذا 2، يبدأ عندي مرحلة التايم تشيك، انه اني اذا هاي العملية مر 0.2 سكند لازم يعبر ويسوي عملية ستوب اذا اريد اسوي ستوب، واذا ما اريد اسوي ستوب يرجع يروح على الاكويزيشن. اذا من التايم اوكي 0.2 يروح للاكويزيشن، اذا التايم مو اوكي بعده ما مكمل اذا يروح للتايم تشيك، ياخذ وقت اللي هو 5 ملي سكند الى ان يكمل 0.2 سكند ينتهي من الدورة كاملة. بس اخذ البس تايم، هنا راح اخليه 0.2 سكند، هنا عندي الاوتو ريسيت، اسوي عملية الاوتو ريسيت، بوليان تي. نهاية كل دورة لازم يسوي يرست الزمن البي ويبدي ينتظر
ايش قد انقضى من الفترة الزمنية. فإذا أسوي له ريسيت، وهنا الزمن إذا انقضى أخليه يدخل ويروح إلى السويتش. إذا عندي التفاصيل كلها تقريبا انتهت بالنسبة للبرنامج. عندي موضوع الستوب بعد منحل، نحل مشكلة الستوب. ونربط ما يخص الزمن انتهي منه. ونجيب اور بوش بوتون خاص بالستوب. هنا ستوب. خليه بمرحلة التايم تشيك. هاي المرحلة اللي وراها نربطها بديرة. تايم تشيك الايرور. نرجع نرتب النواقص اللي عندنا. كملنا نواقص الخطوط اللي ناقص عندنا. تقريبا البرنامج كمل. خلينا نصفيه. جيد. عندنا مرحلة الاكوزيشن ومرحلة الاناليسيس ومرحلة الداتا لوج ومرحلة التايم تشيك. نيجي على الداتا اكوزيشن، ماكو اشكال عندنا، والاناليسيس داتا لوج تايم تشيك تايم والاكوزيشن اند تايم تشيك. نكمل الايرور بعد. قد نرتب واجهة البرنامج. هذا نعمل له كليستر لهجل، والمصباح اللي راح يحدد لنا هل احنا ضمن الرينج. خليه هنا. الواي الاكس سكيل يحدد لنا الرينج مال السكيل مال اكس، خليه بهالمكان. التايم خليه هنا. بوليان ستوب لإطفاء البرنامج.
القراءة الحقيقية الصحيحة، لا عالية ولا ناصية. السترينج هنا، والتايم هنا خلينا هنا، عندنا الاب داون والاب داون، وتحديد الكوم والريسيت للجرافيك. إن شاء الله يكون الفيديو فاتكم في موضوع فكرة بسيطة عن الستيت ماشين.